السلام عليكم واهلا بكم. بزاف ديال الناس كيسولوا على عروض ديال الطيران هاد الايام، واش كاينه شي رحلات رخيصة ولا لا. حاليا كاين واحد الشركة سميتها ايرو كايرو عامله عروض رائعة جدا ورخيصه واسعار مناسبة جدا لبزاف ديال الناس. يعني دابا حاليا كاينه واحد الرحلة ب 4500 جنيه ذهاب وعوده. اما لو بغيتي غير ذهاب فقط كاينه غادي تدفع 1500 جنيه. انا مثلا حاجز عليها ذهاب فقط. فاللي بغى يتاكد من هذه المعلومة ما عليه الا يدخل لجوجل بهذه الطريقة هذه ويكتب اسعار تذاكر الطيران من الاسكندرية الى الدار البيضاء بحال هكذا، وغادي يطلع له هاد الشاشة، يخليها ويطلع لتحت، غادي يلقى رحله ذهاب وعوده ب4500 فقط. وان شاء الله انا غادي نسافر على هاد الرحلة هادي وغادي نحكي لكم واش هاد الشركة مزيانه ولا لا، ونصور لكم الرحلة كاملة. فقط نرجو الدعم ديالكم.